سنذهب الآن إلى الفرق الكبير الذي يحدثه الطب الرقمي، صحيح، خصوصا في مجال زراعة الأسنان. مشاهدينا، تطور طب الأسنان في الآونة الأخيرة واستحدثت طرق جديدة للعلاج طالت زراعة الأسنان. للتعرف أكثر على تفاصيل هذه الزراعة كما طب الأسنان الرقمي، نستضيف معنا الاختصاصي في طب الأسنان ورئيس قسم طب الأسنان في مستشفى كليمنسو الطبي بالتعاون مع جونز هوبكنز انترناشونال، الدكتور حبيب ظريفي، في فقرة صحتك. اهلا وسهلا فيك دكتور. صباح النور. صرت من العائله. دكتور، بدايه خلينا نحكي عن الفرق بين الطباعه ثلاثيه الابعاد او 3D dimensions واستخدام الطب الرقمي في زراعه الاسنان. الفرق هن بيشبهوا بعض، بس بالمجال طب الاسنان بيختلفوا. نعم. اول شيء المقاسات اللي بياخذها طبيب الاسنان بالفم هي فيها تكون بكاميرا، وكاميرا اليوم صارت اصغر من قبل. قبل كانت شوي كبيره، اليوم صارت اصغر. لما بياخذ الطبيب الاسنان المقاسات الديجيتال اللي هي الرقميه، إذا الماشين الثلاثية الأبعاد بتعمل المجسم بالإضافة، يعني بتحط مواد تتعمر المجسم. نعم. بينما الكات كام اللي هي الكمبيوترايز دنسري أو طب الأسنان الرقمية اللي هي بتحفر من الأسنان، يعني بيكون في بلوك بينحفر تيطلع عنا المجسم اللي بدنا إياه. نعم. يعني إذا بتحب هن عكس بعض. في ثلاثية الأبعاد بتزيد مواد تتعمر مجسم. الكات كام يلي هي بتحفر من بلوك تتعمل مجسم. نعم. هيدا الفرق بينهم. هلا اكيد الاثنين بنستعملهم بطب الاسنان، وخاصه اليوم صار فينا نستعمل بين بلد وبلد نشتغل، يعني نتعاون بين مستشفى ومستشفى بالبريد الالكتروني. صحيح. نقدر ناخذ مقاسات بتنبعت باي ايميل اليوم، وعلى لاب. في كثير لابس بالعالم بيقدروا يشتغلوا يعطوا نتيجه كثير عاليه، ومنهم بلبنان موجود وبالدول العربيه. في يعني طب الاسنان اليوم متطور كثير بالدول العربيه وخاصه بلبنان، وخاصه هلا بهالمرحله بطب الاسنان الرقمي، لانه الكمبيوتر فات على كل المجالات. ولما بفوت الكمبيوتر بسهل كثير، بسهل طريقه التواصل، بسهل الاداء، الدقه بتصير عاليه جدا مع الكمبيوتر، مع الديجيتال دنتستري. مشان هيك اليوم طب الاسنان الرقمي صار يستعمل بعده مجالات بطب الاسنان، منهم الجراحه، ومنهم الابتسامه الهوليووديه، ومنهم زراعه العظم، ومنهم زراعه الاسنان. يعني هالعلاج الرقمي هذا لطب الاسنان اللي قاعدين نشهدوا فيه، وكما قلت انه فما العديد من المميزات. هالمميزات هذه فقط اكيد مش فقط شكليه، ومش فقط للمظهر الجميل او لمظهر الاسنان الجميل، ولكن عندها اكيد حاجات ايجابيه جدا لصحه الفم. اكيد. هو الدقه بالتحديد هي اللي بتعطي اذا بدك الادفانتج العالي لهالتكنولوجي. عندنا السرعه بالشغل. اليوم قد فينا نقلل الخطا البشري، قديش بتعلى الدقه وبتعلى السرعه. ومن هون بالاساس بلشت هيدي التكنولوجي بالمانيا. هي بلشت وأكثر من 15 سنة صار لها، وهلا تطورت كثير وصارت بمتناول كل البلدان تقريبا. السرعة يعني عم بقصد بالسرعة من تلبيسة وحدة أو سن واحد عم يشتغلوا المريض لتعويضات ثابتة كاملة، يعني فول ماوث ريكونستراكشن بوقت كثير قليل. وهذا الشيء بيشجع السياحة الطبية أيضا. يعني في ناس كثير بيجوا يوم يومين زيارة للبلد وبزبطوا اسنانهم. صحيح. بهاليوم يومين. صحيح. هو دايما بيسبق هالوقت القليل إذا فينا نقول، بيسبق أكيد تحضير للمريض كمان باي ايميل. اليوم بالتواصل صار يعني بنقدر ناخذ نحن سكانر ثلاثي الابعاد للعظم عنده، اذا عنده زراعه او عنده شيء ثاني، ونحضر الحالات قبل ما يجي المريض، بشكل انه وقت يجي يكون عنده وقت كثير قليل، ممكن من يوم ليومين لاسبوع، حسب
حاجة المريض أو حسب الشغل اللي عنده إياه. ومنشان هيك بنقدر نعطي نتيجة كتير سريعة. بس كأنه الطب الرقمي أيضا بيساعد بأنك تزرع وتلبس بذات الوقت. صحيح. الشيء اللي بيسموه immediate loading اليوم بالدنتستري هو انه نحن بنقدر نزرع وبنقدر نلبس تعويضات مؤقته على الزرع وبنقدر نلبس تعويضات ثابته على الزرع حسب عدد الزرع اللي عم نعمله عند المريض. يعني افترضنا اذا عنده في مريض عنده بالفك السفلي كل اسنانه ما عنده اياهم وعنده كان تعويضات متحركه سابقا، بنقدر نحن بدراسة قبل أكيد للعظم وللثة نعمل زرع عدة زرعات وناخد مقاسات ديجيتال ويخلص تعويضات ثابتة نهائية بظرف يومين 3 أسبوع ماكسيموم بيقدر يكون خالص. وهذا الشيء أكيد في له advantages وفي له inconvenience. هذا أكيد حابين نحكيه عليه لأنه أكيد. على الرغم التطور وكل شيء والوقت قصير ولكن صحيح. السلبيات موجودة. دائما التطور السريع لازم يكون واحد منتبه منه. مش كل الحالات لازم واحد يعملها بهالطريقة. في حالات معينة بتكون مثالية خلينا نقول أو قريبة من المثالية بيقدر الطبيب أنه يعمل هيك حالات بهالوقت. الحالات اللي فيها أي ريسك أو مخاطر أو منا مثالية أو عم بحكي عن وضعية العظم نوعية العظم صحة المريض ما لازم واحد على حساب صحة المريض ياخد السرعة. بيكون عم نعمل شيء غلط كليا. لا، لازم واحد ياخد وقته ويرجع. بالنهاية القرار هيدا طبي للطبيب مش للمريض. نحن دايما بنقول انه الاشياء التجميلية بيكون القرار للمريض اكثر لانه مثلا مثل لون الاسنان. لون الاسنان ما في تاثير على الصحه، بيكون القرار للمريض. هذا شيء بيرسونال. بس القرارات الطبيه يلي خاصه بصحه العظم وصحه المريض هيدي بتكون القرار للطبيب مش للمريض. طب لوين ممكن توصل هالمخاطر؟ هلا هو اجمالا ما في مخاطر على الصحه عامه، في مخاطر على الزرع او على العظم. يعني مثلا اذا حدا عمل خلينا نقول بحاله مش كتير مثاليه قرر انه يزرع ويركب تعويضات ثابته نهائيه بذات الوقت ممكن يخسر عدد من الزرع وممكن يخسر من العظم حول الزرع. وهذا الشيء بيرجع بخلي المريض يرجع يعيد الشغل. وهذا اكيد هذا شيء منه مستحب ابدا لانه بصير الكومبليكيشنز يعني مضاعفات بصير يرجع يثبت خطا واحد كمان غير. بس كمان بحب اقوله اليوم انه حتى اليوم صار في انشورنس لل بوست اوبريتيف انشورنس، يعني ما بعد العلاج. صار في انترناشونال انشورنس تامين عالمي لما بعد العلاج بهالحالات. يعني في مرضى انترناشونال مثلا لما بيشتغلوا هيك نوع من الحالات المتطوره بيكون في تامين عالمي لا صحه اسنانهم انترناشونال حتى وين باي بلد كانوا. يعني هيدا كمان شيء جديد اليوم طلع. شركات التامين شافت التطور بمجال الطب ان كان طب الاسنان او الطب العام، مشان هيك صاروا عم يعملوا بوست اوبريتيف انشورنس يعني ما بعد العلاج. وهذا الشيء اكيد بيعطي امان اكثر للمرضى، بيعطي راحه اكثر. انه ودون شك انه دائما العلم بده يكون يعني الشخص لما بده يشتغل بهيك تطور بده يكون بيست على سوليد ستاديز. يعني في دراسات قويه هي ما لازم واحد يشتغل شيء منه بيست على هدول الدراسات القويه وما ياخذ ريسك، يبلش شوي شوي بيقدر. يعني لانه كمان الحالات كثير بتختلف بين المرضى بصحه المرضى بطبيعه حياه الانسان. في اشخاص مثل ما بنعرف نحن مدخنين، في اشخاص عندهم امراض صحيه، في اشخاص ما بينتبهوا على مش على صحه اسنانهم، ما بينتبهوا على اسنانهم. يعني ممكن انه يكون يعني ياكلوا اشياء كثير قاسيه. التامين يمكن بيعطي السنين اهميه وبيضوي على اهميتها اكثر. طيب بالنسبه للكات كام او الطب الرقمي في زراعه الاسنان كمان ممكن يستخدم جهاز السرك او تقنيه السرك صحيح للحشوه او التاج. صحيح. فسر لنا اكثر. هلا السرك هي براند نيم مثل كثير براند نيمز عالميه. فينا نسميها كات كام خلينا نقول او ميلينج ماشين، يلي هو انه كاميرا بتصور مثل ما قلنا القياسات بتتاخذ بكاميرا بقلب التم. كاميرا صغيرة، كاميرا صغيرة أهم شيء. خصوصا اللي عندهم تم صغير بيخافوا من الكاميرا الكبيرة. صحيح.
بيتاخدوا القياسات الرقميه بالكاميرا، وهالقياسات بتروح على كمبيوتر موجود حد الطبيب يعني. والكمبيوتر بيعمل الديزاين، يعني شكل البازل تبع السن الناقص، ان كان تلبيسه بقلب السن، او ان كان تاج او تلبيسه كامله، او كان جسر 3 اسنان او 4 اسنان. بيعمل الكمبيوتر السوفت وير بيعمل هالبازل هالشكل ديزاين. وهالديزاين بيروح على الروبوتك سيستم يلي هو الكات كام يلي بتحفر بلوك بورسلين او ميتال او اي شيء. بيروح وبيحفر هذا الروبو، بيحفر او الكات كام تحفر هذا الجسر، بيطلع الجسر بذات الجلسه بيتركب للمريض نهائي عم نحكي، او مؤقت بيقدر الطبيب يعمله مؤقت كمان. هيدي الطريقة هي إذا بدك الطريقة التقليدية اللي كانت موجودة من زمان بطب الأسنان، واليوم اتطورت كتير. الطرق اللي اتطورت أكتر هي شغل المختبر أو المعمل، اللي هو الطبيب، أي طبيب اليوم ما عنده هيدي الكاميرا بيقدر ياخد مقاسات عادية، بيقدر يبعتها للمعمل أو المختبر. المختبر عنده سكانر 3D بيعمل سكان لهيدي القياسات او للموديل، بيعمل لهم سكانينج وبيطلع على السوفت وير، ساعتها بيشتغل المختبر على هذا السوفت وير المتطور. هون ساعدوا انه في كثير اطباء منا بمتناول ايدهم الكاميرا ال 3D، انه اي طبيب اليوم صار بيقدر يشتغل هذه التكنولوجيا بالتعاون مع مختبرات عالميه. واليوم صارت معظم المختبرات يعني المتطوره كلها ذات التكنولوجيا يعني. واكيد بعد العلاج انه تتطلب يمكن وقايه اخرى معناها، ولازم حفاظ اكثر على الاسنان اللي الانسان يتحصل عليهم بعد العلاج. اكيد هذا اهم شيء، نحن دائما بنقول الوقايه خير من علاج، يعني الوقايه هي شغله اساسيه. المريض اللي بده يعمل زرع اسنان، وخاصه لما يكون عم يعمل فول ماوس ريكونستراكشن يعني زرع لكل الفم، هيد بده عناية فائقة خلينا نقول، وانتباه كتير مهم على قليلة أول شهر أو شهرين، لحتى ما يصير في عنده أي عوارض أو اشتراكات. ويقدر دايما بمجرد ما أنه مثل ما بيقولوا يقطع هيدي الفترة يلي هي فترة الريسك، وعم نحكي بالحالات المثالية مش بحالات زرع عظم أو هوديك بدهم وقت أطول وبدهم يمشوا بطريقة مثل ما بيقولوا باي ذا بوك، يعني في أوقات لازم يحترمها طبيب الأسنان زرع العظم بزرع الأسنان لما يكون في أي حال دكتور حبيب، يعني شكل من أشكال الوقاية هو التوعية، وهذا الشيء اللي عم بيصير من خلالك ببرنامج صباح النور. إذا الاختصاصي في طب الأسنان ورئيس قسم طب الأسنان في مستشفى كليمونسو الطبي بالتعاون مع جونز هوبكنز انترناشونال. شفت التايتل تبعولك شو طويل، اسم الله. إن شاء الله لتقدم أكثر وأكثر في حياتك المهنية. الدكتور حبيب ظريفي، شكرا لك. شكرا لك دكتور.